صباح الخير البنات ولاد، صافا لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ اش كتعاودوا اخباركم؟ صحيح سمحوا لي البارح لا تعطلت عليكم، ما حطيتش لكم فيديو، سمحوا لي بزاف بزاف، ولكن ماشي بيدي، كان عندي شي مشاكل. المهم داكشي اللي جيت نعاود لكم دابا، مي فريمون والله البنات تخلعت البارح، انا بديت تخلعت وبديت كنبكي، ما عرفتش، قلت انا عند راسي صافي، راه ما عرفتش شنو يوقع. انا هادشي الحق ما عمرني ما شفتو، انا غد كي يقول لي واه حياه ما عمرك ما شفتي هاد الشيء، وكيفاش وعلاش؟ انا كابره في الفيلاج ياك، ولكن كابرين في الفيلاج ولكن ما عندناش داك الشيء. كتب الله حرام، انا ما عمرني ما شفتو، ما كان عندنا لا دجاج، ما كانوا عندنا، كانوا عندنا النعاس، ولكن النعاس ما كيكونش فيهم داك الشيء، يعني الغنم ولكن ما كيكونش فيهم داك الشيء، الشيء كيكون بزاف في الدجاج ولا شحال هذا كله، ما عرفتش، انا ما عرفت براسي داك الشيء ما كيجي. غنعاود لكم القصه، تبعوا معايا من الاول، الا كتسمعوا صوتي شويه دير هكا يلاه يفيقه من النعاس، وغتشوفوا تحت عيني ازرق حيت ما نعسش بزاف، بيته مشطونه، كنقولوا صافي غادي ما عرفتش شنو غادي يطرى لينا. المهم قلت لكم البحر ما نعس حتى شي 3 ديال الصباح، طلعت 3 ديال الصباح قلت هذا نعس. المهم كنا جالسين ما بينا ما علينا، كاين عندي بنت اختي جات عندها اختها تاخذ من عندها الساروت، كانت في الدار، كانت في التحت عند الاقامه، صرش ما حكيت تسمع صداع بزاف. قلت لكم كانت كتسنى اختها تعطيها الساروت، دايوغ نزلت باش تعطيها الساروت، نزل معاها بيلي نزل معاها لتحت، هي ما شافتوش واش نزل معاها، خلاتو لتحت، هو بقى مع ديك مع اختها الاخرى، بقى كيلعب شويه لتحت. يوم فات حنا عندنا واحد عندنا واحد الفوازا هنايا، واحد الجار، واحد جار مع عائله، عندهم واحد الكلب، واحد الكلب ما عرفش بالضبط اش من الغاز هذاك، انا ما كنعرفش لي غاز ديال الكلاب، يعني بلا ما تسوليش، مي كلاب كبار كحل كبير ما عطوش غود فايلر، ما عطوش ستاف، ما عرفش بالضبط. المهم هو كان كيحطو في سطح، وقيلا وكان ناض شي مشكله وحيدو من السطح نزلو للكراج، كاين واحد السيد اخر حتى هو عنده الكلب ديالو. هاد شو هاد الناس ساكنين في لي زابارتمون، لي زابارتمون كاع الناس اللي عندهم لي زابارتمون راه ما يقدرش يكون عندهم كلب كبير، انا ما عرفتش كيفاش كيديروا، لكن الناس اللي كيعيشوا مع كلب كبير في الدار في بارتمون، الناس اللي كيعيشوا مع ابارتمون مع كلب كبير زعما راه شابو ليهم، حيت ما كتكونش البلاصه وما نكذبوش على الله، الكليبات راه كتكون فيهم واحد الريحه شويه، ولكن الكلاب الكبار، الكلاب الصغار راه ما فيهمش الريحه، الكلاب الكبار كتكون فيهم واحد الريحه، هما ما عرفتش انا كي كيديروا حتى كيعيشوا معاهم كلاب كبار هكاك، ولكن زعما المهم شابو ليهم، حيت كي واخا كاين لي برودوي لكن كتبقى شويه الريحه ديالهم. كنقول لكم هادشي عن تجربه، حيت انا حيت حنا كان عندنا واحد الكلب كبير قبل وشريته حتى جلس عندي 5 شهور، كتعرفوا الكلاب الكبار الا وصلوا غير ل5 شهور كيولي كبير بزاف، هو واخا عنده غير 5 شهور كيولي كبير، يعني وصل ديك 5 شهور وانا نبيعو حيت ما قدرش، بحال كان كبير بزاف، وكان عندي لابرادور صدقنا عطيناه لواحد السيد، ما بعتوكش كاع، عطيتوها لواحد السيد ما بغيتش حيت بقى فيا الحال مسكين، وزعما كتربي على الكلاب راه غيفهمني غير اللي عنده شي كلب، كتربي عليهم الكبده كيولي تقريبا بحال، سمعوا بيلي كيولي تقريبا بحال شي وليد ديالك. الراجل جا، المهم هو راجلي جا، السلام عليكم، جي ان تران دو لغاكم، بلاتي ما عرفت ايه شنو بغا عاوتاني، قلت لكم جي ان تران دو بارلي وي كيسكو نيوز اريفي ايغ، او لا لا او لا لا، كبار فين خليتكم. المهم قلت لكم هذاك الجاري عنده واحد الكلب كان كيحطو فوق لا تيراس، ومن بعد نزلو للكراج، ومن بعد دابا مطلعو فوق لا تيراس، دابا راه ما عرفتش انا ما بقيتش لا طلعت للسطح لا نزلت، ما عرفتش شنو واقع. قلت لكم بلي نزل تحت بقى كيدور شويه، طلعته بنت اختي ما شافتش مسكينه، طلعته طلع للدار، بقينا جالسين كيكا واحد شويه، ما عرفتش كاش كنلعب مع بيلي، هو يبان ليا الكلب عامر اشني هي البنات، الكلب بيلي شتو كيفاش اللون ديالو، بيلي بيض وام La chance, oui, je sais, plein, mais la chance qu'on a, c'est que le chien il est blanc. Parce que si le chien est noir, tu vas rien voir. الكلب عندنا بيض يعني كيبان فيه، واه وما نعاودشكم البنات شحال لقيت فيه، وتخلعت انا تخلعت ولقيته طالع فيه البرغوت، طالع حتى الفوق ومشارجي السيد برغوت، مشارجي يوم بليس، عارفين الكلاب كيفاش كيديروا، كيبقوا كيسوسوا، يل كومونس افير كوم سا، كيسوس ساسي، هذاك الشيء في الارض، الدنيا بدات تكثر عندي بالبرغوت، انا بديت كنغوت
Non, mais انا جي c'est كومونس pas... ا كري Bah oui, mais c'est pas de sa faute au chien, c'est pas de بديت sa faute à كنغوت rien. ونبكي حيت انا عندي C'est à cause de l'autre chien, hein, c'est سمعوني انا pas... عندي جوج الحوايج الا كاين البرغوت والقمل في الدار كيجيب لي ربي بحال انا مسخه ودنيتي مسخه وحياتي مسخه وكلشي مسخه كيجيب لي ربي داكشي تعفن ما نقدرش باقي ناكل الا قلت لكم البارح رضيو البنات غيشوفوا معايا في البارح في الانستغرام محال واش محال واش حطيت ليهم والو ما بقيتش كليت البارح انا جي غيان مونجي البارح توت لا جورني Ouais, يا vous... غير البارح ما C'est pour ça qu'il غليت faut toujours. والو Si vous achetez un chien, prenez un chien blanc, comme ça vous voyez toujours quelque chose. Parce que les chiens, non, façon on les voit gros chiens rien. c'est pas fait pour les Non, non, ça appartements c'est hein. sûr. Ça, mais ouais, je comprends pas les gens qui prennent des chiens comme ça dans les appartements, j'arrive pas à comprendre. Chacun ça, j'arrive pas à comprendre. Mais chacun non, il fait mais comme il veut, c'est mais difficile. انا غير mon avis. قلت لكم وتعرفوا واش غنقول لكم دابا بحال شديتو دابا شي حفنه ديال البرغوت وحطيتوها فوق بيلي وشفتو بيلي قداش هو صغير وبيض وبدا داكشي كيتكتك وهو كيسوس وداكشي طاح ليا في الدار طاح ليا فوق سدادر ما عرفتش انا باش تبليك والله ما عرفت بقيت كنشوف كنغوت هذا كنشوف كنغوت والله ما عرفت بقيت كنسوس كنشطب وكان ومشي ديت بيلي هذا بيلي للدوش وكب عليه الماء في الدوش وغسل انا ليه غروسي انا من وهذاك وخديته مسكين جاب واحد البرودوي من برا ما عرفت برودوي واش انتي ليق ليه بوس ولا انتي مي ماشا تا غامني لو برودوي تو جو نو سي ميم با سي سي بور لي شيون با بور لي شيون سي سي بور لي شيان صح لو برودوي تا غامني مي وي تا هان مي هي مي وي سي بور لي شيان بيان المهم سور هذاك البرودوي اللي جاب انا ما نو عرفتش سي خلطو لا مارك بالماء سي برولاين جو كرو سابيل برولاين ما انا كوم عرفتش سا نو نو سي كوني ان اوروب سي بور لي جابو سي بلي بور لي شيان كرشو عليه مسكين شدات ليه سي بور لي عينيه شيان وشاد با سي دينو سي وهو كيغوط وحنا كرشو عليه مسكين وكيسوس داكشي جاب لحطت ليه واحد الفوطه اساس فيها ودار الراجل داك الدواء حط البارح داوينا الدار كلها داوينا الدار البيبان الشراجم المشكله مع هادشي كله انا داك يعني داك الكراج واخا الكلب طلع حيدو منه داك الكلاب وطلعهم للسطح دابا السطح عندي عامر بالبرغوت والكراج عامر بالبرغوت الناس تاع الاقامه كلهم غيتشارجاو انا كلي غنتعمى هنايا خاصني نمشي نجيب شي دواء ونرش داكشي كل مشكله وراه واخا نرش الكلب لو بروبليم ميم سي اون في دي ميديكومون سور لا تيراس لو تخو شيان لي اون كورون وي لي بلان Bah Non? oui, bah oui, il faut traiter l'autre chien. Il faut déjà traiter l'autre L'autre, chien. il est parti, il l'a ramené sans. Qui? L'autre chien? Il est Ah, il est parti? parti, il reste que celui-là. Bah ouais, mais écoute. D'abord, le mouchkila, واحد دار الكلب ديالو بقى غير واحد فوق سطح هنايا واحد الكلب ديالو. Le problème, c'est que l'autre, tu t'approches pas trop. إلا عرفتو راه غتعرفو اش من كلب البنات راه درت معاه واحد التصويرة في الانستغرام هذاك الكلب ديال الجيران ديالنا راه درت معاه واحد التصويرة في الانستغرام هو سي كي الغاسل C'est ستاف un. Ouais, c'est un saf, ouais. ستاف واقيلا هذاك درت معاه واحد التصويرة في الانستغرام بالنسبة لما شافوش في الأول واقيلا Il ما a une كانش tête فيه plus grosse والو qu'Ayat alors, pour dire qu'il est égo. والله إلا راه فمو كبر من وجهي أنايا فمو غير فمو وحده Et comme Ayat, elle a déjà peur des petits chiens, alors quand elle voit le gros chien, scappa via. ديك المره فاش بغيت ندير معاه باش بغيت ندير معاه التصويره راه مولاه جالس حدايا وكيوقف فيا وانا كنترعد وما درت ديك التصويره طاح فيا ربي يدور وبعد درت التصويره بس خوفا جي با في فوتو جوسكا كون T'as eu peur, hein? المهم قلت لكم والمهم انا دابا خفت دابا الليل كله انا ما نعس توت لا نوي جي با دوني الليل كله جاب لي ربي بحاله هو ما كيحكوش ولكن انا بسيشيكمون صافي عرفت بلي هذاك الشيء كاين بقيت كنحك لي كلشي طيب جلدي الليل كله وانا كنكر والله العظيم كنحك توت لا نوي Bon. تي غرات با توا Non, ça va, moi j'ai dormi لا bien. مي توا تي غرات با ما نياسي غرات با ماما ما كتحكش ولدي ما Non. كيحكش غير انا بوحدي اللي انا اصلا دايره هكا انا اصلا بارانوياك وزدت هذا دابا فاش عرفت بلي كاين هادشي هنا صافي كملت كاع والله كملت بزاف Non, après toi, tout de suite, ça te dérange tout de suite quelque chose comme ça, ça y est. نعرف انايا نعرف انا واش Après, voilà, on est كاين plus. القمار ولا كاين هاد الحشرات كنبقى نحك في شعري وكنبقى نحك في جلدي ما عرفتش علاش تقول انا زعما انا هزه انا معاهم Comme des fois, comme les enfants dans les poules, la même chose, c'est ouais. toujours catastrophe, toujours. Non, mais bon. انا ما نقدرش نقدر نتقبل Malheureusement, اي حاجه c'est. الواحد كاين دبان نقدر نقبل سراق الزيت نقدر نقبل يلا هذا الشيء عيب والله هذا الشيء اللي ديال القمر وديال الحشرات انا عارفه الدري الصغير كي كل شيء كيقمل حتى ولدي واحد المره راه جابوا لي جوج المرات هو كيجيبوا لي وكندير الدواء شوف دابا راه كنهضر لكم على القمر ها هو راسي جو كومونس ا بارلي دي بو Ouais. بديت كنحك تقول في يا C'est comme القمر ça, toi. صافي Ouais, non, mais tu c'est comme ça, toi. وكنحك نهضر معاكم راه غتشوفوني كندير يدي كنحك كنهضر معاكم على البرغوت بديت كنحك في Parle يديا d'argent, peut-être que ça va venir aussi comme ça, la même chose que tu parles. الا كنهضر معاكم على شي حاجه كتبقى الحمي كيشوك عليا كيبقى يعضني والله العظيم ديك الحاجه علاش كنهضر هضرت على القمر كيعضني راسي هضرت على هذا كيبقى يحضني جلدي
Non mais bon, qu'est-ce que tu veux faire? C'est des choses qui arrivent, hein. C'est Ouais, dit pas. comme واحد المره حتى هي جاني في ها Le pauvre petit, c'est pas de sa faute, hein, Billy, hein. ouais. Qu'est-ce que tu veux مسكين هو faire? ماشي لا فوت ديالو ما عرفو روحو مسكين فرحان وما عرف فاش تبلا بيحكو فاش كندير ليه الدواء مسكين En تخلاه plus, il était au toilettage, on l'a ramené au toilettage l'autre jour. Il اه était, اتاتا ouais. اول البارح اول البارح درناه يديناه يغسل وقلبو السيد وهداك ونقاه وهداك قلنا ما فيه والو الكلب هو حنا مره حنا مره مره كنديرو ليه كونترول اللي تكون فيه شي حاجه ولا جاب شي حاجه مزنقه ولا شي حاجه البارح ما اول البارح ما كان فيه والو حنا اصلا كنديرو ليه واحد الدوم هنايا من العنق ديالو كيكون عنده واحد الدوا هنايا باش ما عمرو يهز الحشرات ما عمرو يدخل ولكن حتى البرغوث ما عرفتش انا منين جا داك البرغوث والدواء ما وحتى والبروبليم هي اللي جا الميديكامون شبيلي مي بوركوا الا بري لي بو C'est لو parce que تريك لا c'est, je sais pas البرغوث moi ce que c'est راه ما عرفتش انا داير ليه الدواء ما عرفتش انا كيهز هاد الشيء انا راه عباد الله كنهضر معاكم بديت كنحك Non, mais البنات le truc, attends, le truc, il est pas non plus, il dure pas non plus éternellement. Regarde bien, en Europe, nous, il y a beaucoup de, il y a les tiques, c'est pire encore les tiques noires dans les bois. Ça, c'est, ça rentre dedans Ah, et. chérie, tu commences là, ça se gratte partout. Hein. Non, non, mais ça, c'est un sacré truc, hein, la maladie de Lyme, là, que même les gens, ils ont des tiques de sur eux. Alors, t'imagines C'est que quoi les les animaux, tiques? c'est des bêtes noires comme ça qui rentrent dans la peau, qui te sucent le Non. sang. Ah oui. Et les gens, ils ont. Ben bien sûr, c'est une maladie, ça s'appelle la maladie de Lyme. Ça, c'est un Et comment truc. tu enlèves ça? C'est très très compliqué. Hein. C'est très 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 très. Et comment tu peux Il y a des avorter à ça? traitements. Bah, en fait, tu le vois pas toi-même. Hein. Des fois, tu le vois pas. Hein. C'est parce que Alors? tu te sens fatigué, tu te sens pas bien, tu te sens machin. Et à la fin, tu regardes, tes examens, bah, tu vois que tu as une petite bête. J'espère, il y a 2 jours là, je me sens pas bien. Mais non, il y J'espère a. que. Putain, ça y est, l'autre. Mais non, il y a. Au Maroc, je crois pas qu'il y en a. J'en ai jamais entendu dire qu'il y avait des tiques au Maroc. Mais en Europe, je sais qu'il y en a beaucoup. D'ailleurs, c'est la maladie de Lyme. Il y a des gens que je connais qui se font soigner pour ça, parce qu'ils ont eu des trucs comme ça. C'est pour ça qu'il existe des vaccins pour les chiens que tu mets. Par exemple, parce que le tique, qu'est-ce qu'il fait? Il rentre dans la peau. Des fois, tu ne vois même pas, il va sous la peau. Des fois, tu ne vois même pas. Gratte-moi ici maintenant, Ouais. gratte-moi. Et quand tu fais un vaccin, ça l'empêche de rentrer dedans. Tu vois? T'as compris? Il y a des vaccins quand même pour éviter que ça s'approche trop. Après, c'est jamais efficace à 100%, hein, ça c'est sûr. Hein, c'est comme les produits, c'est jamais efficace à 100%. Tu vois, je veux dire, ça traite un peu, mais ça élimine. Après, voilà quoi. Il faut toujours faire attention, il faut toujours faire des trucs. C'est comme ça. Bref, il y a des choses qui arrivent. Qu'est-ce que tu veux faire? C'est comme ça. Hein. قلت لكم واحد المره انا جا ليا يا جاب ليا القمل من المدرسه ما عرفتش الدري باش تبلع انا تخلعت كذب انا تخلعت انا كان فيا ولكن فاش كنت صغيره كان فيا واحد المره وحيد ماشي زعما ماشي جاني داك الشيء مره حيت كاين الناس اللي كيبقاو فيهم حتى كيكبروا انا واحد المره اللي جاني في حياتي كنعقل عليها فاش جاني ودارت لي ما الدواء اياد مسكين جا شيري Non, نو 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 جو بري نو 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 شيري سيل تو بلي ما ريغارد با كوم سا دي موا كيسكي يا شيري اريت Dis-moi, qu'est-ce qu'il y a? Ne bouchotte pas. Surtout, Non, chérie, s'il te mais plaît, non, non, juste. non. Ne bouchotte Chérie, pas. je t'en Non, prie, mais chérie. attends, s'il te plaît. Enlève, enlève, Non, enlève, attends, enlève, ne bouge enlève, pas. Là, enlève, enlève, non, mais enlève, enlève, attends. enlève, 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 chérie, enlève, enlève, s'il Ne te plaît. bouge pas, ne bouge pas. Enlève, enlève. Oh, c'est la grande beauté, je crois que c'était un truc. Oh, chérie! Oh, chérie, c'est pas gentil. Non mais je crois que j'ai vu un point noir, je crois que c'était un tic, et à force de parler de ça, je crois que t'en avais un, c'est pour C'est ça? vrai? Mais non, t'as rien. C'est rien, c'est rien. Allez, allez, je rigole, je تخيبت rigole. دار لي غير بلاتي بلاتي كي تحبيه شويه طلع معايا شي حاجه من البارح قلت Non له mais tu dis صافي toujours طلع que معايا شي حاجه je te surprends pas, c'est moi, je t'ai surpris un peu là. طلع معايا شي حاجه خلعني قلت صافي انا تخلعت الحشرات C'est pas grave, allez, allez, c'est bon, parlons d'autre chose. المهم قلت لكم ايه ديجا كان فيه واحد المره ولكن انا خديت ليه واحد السبري واعر يعني كتستعمليه مده 3 ايام كداوميه 3 ايام وكيقتل لك ما كيبقاش يعاود يرجع ابدا ما عرفتش تسابل كم ولا سخيت نبي بري بويات بور لي بوسي Le spray, oh, je me rappelle plus. Hein. عطو واحد سبري افيكاس كيدير هو غالي كيدير واحد 100 وشي حاجه 100 والصرف درهم واحد الرشاشه هكا وكديرها ليه ايد المشكله ان ايد فجاه القمل مسكين كان صغير وكان عنده الشعر بحال تاعي هكا مبوكلي هكا وكان عنده طويل وكان عنده قوي هو عنده الشعر قوي ماشي بحال ديالي انايا قوي ومبوكلي وما كيبانش لك فيه تعرفوا درت لي ديك الرشاشه مسكين كيغوت وانا كنمشط ليه كيغوت ولكن حيدته القد ولكن شي فاش كان صغير دابا الحمد لله ما عمره ما بقي رجع لي Enfin, الحمد لله c'est دابا l'avantage des chauves, ça. Ils ont jamais de pouces dans les cheveux. اه لي جون المهم ما بغيتش نخليكم معايا ولكن جيت نقولها لكم غير ردوا البال وصافي من الكلاب وهادشي ما عرفتش انا هادشي مناش كيجيهم اكوستو كوين فيا لي بيتيت بيت لا كومسا Écoute, c'est rien, ça existe. C'est des bêtes qui existent un peu, donc voilà. Après, pourquoi ils viennent, on sait jamais pourquoi ils viennent. Hein, moi, je.
Je sais qu'ils existent et puis que voilà, ils se reproduisent très vite. Hein. C'est comme les sarkozites. C'est comme les voilà. C'est pas forcément des fois que c'est sale que les sarkozites. Hein. C'est parce que c'est parce ouais, que. Ouais, mais c'est vrai. Voilà, donc mais il y en a. Quand il y en a, c'est difficile après à les faire partir. Yani, mais c'est forcément un واحد عنده sarkozite. Même les poux. Hein. Attention, les poux, c'est pas un truc de saleté. Je sais, hein. C'est pas sais. Parce que les gens sont sales qu'ils ont des poux. Hein. C'est pas vrai, hein. C'est pas ça. Mais n'est-ce pas sarkozite ou هذا كل والقمل ولا لي بو بالنسبه للناس اللي عندهم راه ماشي انهم فورسيمون انهم مسخين حيت انا كان حيت انا كان في ولدي راه ماشي انهم فورسيمون حيت انا عارفه راسي كيفاش دايره ماشي فورسيمون انهم مسخو اصلا فاش قريت عليهم قال لك هما كيقدروا يركبوا في الدراري صغار حتى من لابيسين حيت هما سباحه واعرين بالنسبه لي بو سي دي غرو ناجور ناجور كيعرفوا مزيان يعوموا يعني يقدروا يتحولوا من لابيسين لشعر واحد اخر في لابيسين ياك حتى سراق الزيت راه تقريبا كتولد سراق الزيت فاش قريت عليه حتى هو كيولد 100 بيبي في النهار 100 بيبي بار جور 100 اوف بار جور لي كافار كيديروا 100 بيضه في النهار لي كافار يعني كيولدوا بيبي 100 بيبي في النهار حيت البيضه كتفقس في نفس النهار ماشي كيخلوها حتى كتولد بحال شعر اخرى كتفقس في نفس النهار ils peuvent en faire tout le temps اصلا هما يعني التجمع ديالهم سرق الزيت قولي حياتي فين دخلتي وفين مشيتي كتقراي كاع عجبني القرب عمر على هادشي هما كيديروا الجماع واحد المره في حياتهم dans sa vie je crois qu'ils peuvent faire jusqu'à 1 million d'œufs شي با مي فسرق الزيت كيديروا الجماع ما بين الرجل والمراه يعني المؤنث الانثى المذكر كيديروا الجماع واحد المره في حياتهم وكتبقى دائما كتولد 100 بيضه في النهار كتحط 100 سرق الزيت في النهار ما كتوقفش يوميا كيديروا الجماع واحد المره تبقى تولد 100 كلها والله لا يوميا كتبقى تولد قراو عليها هادو غادي تقراو عليها في جوجل غادي تفهموا يعني ماشي اي واحد عنده سرق الزيت صغير مستخسرق السرق الزيت الكبير كيجي من القوادس ولكن سرق الزيت صغير هذا كيجي نورمالمون الناس اللي كيتمشوا السوق ردوا البال ديالكم عليك الكاجيطه ديال البيض فاش كتشروا البيض كيكون فيها البيض ديال سرق الزيت ياك كتجيبوه من كتقدروا تجيبوه من الخشب ولا من الموبل اللي كيكونوا اللي كتشروا الموبل القدام في الجوطيه تقدروا تجيبوه منهم كتقدروا تجيبوه من الراديوات التلفاز يقدر كل الزباري الكتريك كل لي فور الماكينه ديال الصابون الفران اي حاجه الكتريك تقدروا تجيبوه منها تو سكي سورس دو شالور تو سكي سورس دوميديتي اي لو نوار سي سكو اي حاجه كتكون الكتريك وفي هذاك التقيبات هكاك صافي تقدروا تجيبوه منها الخشب غيجيبوه منه واخا تبان لكم الخير راه غتجيبوه منها لا شالور بلو في شو بلو سي بور سا كي سوفون يسون دان لي موتور دي فريغو لي ماشي كوم سا يكونوا في لي موتور ديال لي فريغو ولا ديال الماكينه ولا ديال الفران وبالاخص كيكونوا بزاف في لي ماشين ديال القهوه يعني كاع لي ريستورون الا كاين معنا شي مول ريستورون هنا غيكون اكيد كونوا متاكدين انه كيكون في لي ماشين ديال القهوه لي ماشينا كافي هذيك هي لو سورس ديالهم ديال سرق الزيت سيرتو داك الصغيور حنا كنقول لكم هذا الشيء عن اكسبيريونس ماشي كنقول لكم هذا الشيء لله في الله هنا ان اكسبيريونس دو سا سرق الزيت كيكون بزاف في هذوك لي ماشين ديال القهوه الكبار دوك اللي كيكونوا حطوهم لي كافي وكيشربوا فيهم القهوه دوك ما فاش كيكونوا المهم نتمنى فوالا لي كافي زون تي غون نوازيت سالي لا عندكم ماشي كلشي عندهم سرق الزيت واخا كاينين الناس اللي كيكون عندهم ولكن كيتريتيو كيديروا الدواء ما كيكونش عندهم يعني الا كان عندهم كيكون عندهم واحد في العشرين كاينين اللي ما كيديروش الدواء كاينين اللي غير هكا كتحط ليك وصافي وعامر بسرق الزيت ماشي مشكل المهم هادشي وجيت نشارك معكم يعني دابا هاد الساعه راه ما عندي والو في الدار انا جبت الدواء غادي رشيناه على بيلي ورشيناه على الدار الصالون رشينا شويه في الارض دست واحد تقريبا واحد المده عاد جففت ما مرشنا داكشي عند هاد الساعه راه ما عندي حتى شي حاجه واخا كتشوفني كنحك انا راه دايره لكم انا راه دايره هكاك انا راه واحد انا راني خدامه بسيشيكمون صافي بسيشيكمون دابا ما كتكونيش مريضه يقول لك الطبيب يقول لك الطبيب راه بك شي حاجه تمرض دغيا المهم نتمنى الفيديو نكون نصحتكم فيه ونتمنى تكون عطيتكم نصائح وما تدخلوش راه ما عندي حتى شي حاجه في الدار الحمد لله راه كلشي نقي راني من البارح ما نعس قلت لكم تنقيت كلشي وحسابي لي نقي ما فيه والو مسكين ولكن غنعاود نديكم ندير ليه طواليطاج ونعاود ندير ليه عاوتاني دواء اخر اليوم شك وصافي Voilà. Les bonnes front line. Ouais, le produit anti-pisse, anti-tique, anti anti-produit bien-être pour chien et chat. Oui, proline. Proline. Front line. Hein? Front line. Ah on va arriver front hein. Front line. Front line. Oui. Front
لاين اونلاين. يلا غو بيزو تهلاو في راسكم، وشكرا بزاف على الناس اللي كيسولوا عليا في الانستغرام، كيدوزو عندي في الانستغرام، دايو دوزو عندي الانستغرام Voilà. ديالي Et surtout, n'oubliez pas de vous abonner sur ma chaîne. Il y aura des vidéos, des challenges, il y aura des choses rigolotes. On va bien s'amuser, on va s'éclater. Et merci pour vos commentaires. On vous adore. Ouais, on crée comme le Voilà. canal ديالو في صندوق الوصف، دوزو عندو اشتركوا عنده، ولا غادي نبارطاجي معكم شي فيديو ديال ديجا بارطاجيته معكم البارح. المهم راه القناه ديالو كنحطها لكم دائما في صندوق الوصف، قلبوا غير نزلوا تحت لا فيديو، كاين واحد المثلث ما صغير على جنب، غتكليكيو عليه غتبان لكم لا شين دو مون ماري ولا القناه زوجو، كليكيو على الرابط راه غادي تديكم عنده القناه ديالو. وما تنساوش تدعمونا باللايك ديالكم اكيد، اشتركوا حيت راه الفولو كوراج البنات، باش نقول لكم عندي ال فو بوكو دو كوراج نو بور لو دير كو جي دي تيك زعما على ميزون. Oui, c'est pas d'éthique, ça. Je t'ai parlé d'éthique, mais non, c'est pas d'éthique, hein. Ah, c'est quoi alors? Je sais pas ce que c'est Brout! Des acariens, des petites puces pour chiens, je sais pas, des petits machins comme ça, des petits parasites. Des parasites, des parasites, pour moi c'est des parasites. زعما خديت بزاف ديال الوقت باش نقولها لكم، فكرت باش نقولها لكم، قلت خصني ننصح شي ناس باش يردوا البال ديالهم، حيت راه كاينين الكلاب كحلين ولا قويين راه ما كيبان لكمش فيه هادشي، رانا بيلي بان ليا فيها ريحه بيض بيلو لا غوماركي سي باسكولي بلون سينو راه نجلسو هنايا تندودو وخرج معانا غير تسق فينا البرغوت حتى شعرنا. يلا نقول لكم غو بيزو وتهلاو في راسكم، حتى الفيديو جاي ان شاء الله، باي باي عليكم غدا باي ان شاء باي. الله غيكون فيديو في القناه عاوتاني، دائما فيديو.